السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يلقاكم الفيديو اليوم مشتركاتي الغاليات بصحة وعافية بإذن الله. إن شاء الله اليوم البنات جبت لكم الموديلات اللي خيتهم مؤخرا للناير، لميتهم لكم كامل وطلعتهم لكم اليوم. ان شاء الله راح نبدا معكم الفيديو بهذا الموديل اللي جاي يهبل، جاي مخدوم بال satin diamant، جاي بالتيل في les manches، جاي مدور من جهة الصدر، جاي كلوش من تحت. لبستو تهبل وراكم شتو في les photos كيفاش بان، surtout كي تقعد الوحدة راح يدور كامل عليها. كانت هذه la commande خدمتها لوحده زبونه عندي من تيزي وزو طلبتها، وخدمت لها ثاني commande ثانية من بعد راح تشوفوها في الفيديو. شوفوا الموديل كيفاش جاي، قلت لكم مخدوم بال satin diamant و les manches خدمتهم لها بتيل وجاية كلوش بزاف من تحت. لهنا بالتمام دات لي 2 متر. قبل ما نروحوا les modèles اللي راهم من بعد هذا، شوفوا لهنا، شوفوا شريت لسانة باش دات لحفلتها تاع الناير اللي داروها في القسم. شوفوا كيفاش راهي قاعدة معايا فوق المطرح، parce que لهنا كان اخر نهار تاع الخياطة فيه. شوفوا خيطت صباح وجيت على 11 هكاك، كانت عندي commande لنفس الولاية اللي نسكن فيها، رحت كملتها ورسلتها لها وجيت على 11. شوفوا كي جيت ميته بالعيا صافي، قلت لها جيبي لي فوق المطرح ونصور لك باش نقدر نوض، والله ما كنت قادرة mais كاع هكاك. ومن بعد نوضت parce que وسيت لها، مشطت لها ولبست لها وخملت لها هاد القفه اللي ديتها معاها لصحاباتها. شوفوا شريت لها شحال من نوع، ان شاء الله فرحت وفرحوا كامل الزملاء نتاعها في القسم. ماشي شرط تكون الحاجة غالية، قلت لكم قادر الواحد غير بالحاجة البسيطة ويفرح ولادو ويفرح اصحاب ولادو. هذه هي سله سناء اللي داتها، برك دخلتها لكم في الفيديو باش تشوفوا. شوفوا déjà لهنا راهي تقارع parce que كملنا القفه هي الاولى ومن بعد نط لبست لها ومشطت لها، ودوك تشوفوها كيفاش خرجت تهبل. برك الفيديو اللي دايرته بالعرض تمحالي مانيش عارفه كيفاش بقالي، هذا كنت مصورته لها بالسناب شات، على ديك طلعته لكم برك باش تشوفوا la robe كيفاش جاتها. و même شوفوا طاح la couleur تاع ال galon نفس la couleur تاع القفه، pourtant القفه مخدومة من العام اللي فات و la robe مخدومة السنة. دوك رايحين نجو للموديل اللي كنت فصلته انا وياكم في الفيديو اللي فات، اللي قلت لكم جاي بالفولاغ وجاي بال satin diamant. ال satin diamant راهي من تحت والفولاغ راه من الفوق. شوفوا les galons اللي استعملتهم، صافي خطره ونبدل les galons، ماشي شرط نستعمل نفس ال galon في كامل les robes اللي نخيطهم. كيما هذا، شوفوا هذا تاع التشرشيف دخلت تقريبا نفس la couleur تاع الفولاغ، شوفوا حتى الغوج نتاعها راه نفس la couleur تاع الفولاغ. شوفوا لهنا بالنسبة لل manche، شتو كي قلت لكم جاني مقسوم في الفوق، شوفوا خيطتو وحددتو كامل ما بانش. صافي بغيت نصورها لكم عن قرب باش تشوفوا خياطتها كيفاش جات. même les galons شوفوا الطريقة كيفاش راهي راكبه فيه من تحت. ثاني راني من نفس les galons اللي ركبتهم لها في الصدر وفي les manches زدت ركبتهم لها من تحت. برك لهنا التصوير راني صورت في المحل، هذا هو ال satin diamant راه من تحت، صورت في المحل parce que كنت كملت la commande après ساعة هكاك ولا جات داتها مولاتها، على ديك ما قدرتش باش نطلعها للدار ونلبسها لسناء ونصورها لكم. و la plupart تاع les modèles اللي راح نوريهم لكم اليوم تقريبا نصهم تصوروا في الدار بصح ما جاوش على سناء، ونصهم تصوروا لهنا في المحل. وراكم شفتوا هذا التفصيل درناه المولات 12 سنة. شوفوا المحل كيفاش راه داير، غير وريت لكم باش تشوفوا حاله هذه الفترة تاع الناير. نبدا la charge حتى خلاص. راح نجيكم للموديل الثاني واللي عجبني او الثالث اللي عجبني حتى خلاص. شوفوا جاي في ال noir، جاي بال satin italienne، ماهيش لهنا satin diamant parce que حوست لها satin diamant في ال noir ما لقيتولهاش، لقيت في ال satin italienne. هذا يدير حتى ل 75 في le mètre، بصح ال tissu تاعو يهبل شباب حتى خلاص. شوفوا التعمار، شوفوا هذيك السفيفه تاع التشرشيف. درتها لها même couleur مع ال tissu، ça fait فيها noir بزاف، parce que قلت لكم نبغي هذوك التفاصيل او هذاك التناسق ما بين ال tissu و les galons. ومليح الوحدة كي تبدا هكا من راسها، ماشي شرط الموديل اللي تشوفوه تروح تخيطوا، او انا نفس الموديل اللي راني طلعته لكم تروحوا ديروه، بالعكس بدلوا فيه شوية. كملنا من الموديل هذاك، وهذا كان مولاتو عندها 7 سنين. راح نجيو لهذا، وهذا الموديل العام اللي فات دار لي ضجه حتى خلاص، parce que خيطت منه حتى خلاص، ومولاتو كانت شافت الموديل تاع العام اللي فات وطلباتو وخيطتو لها. شوفوا كيفاش جا، جاي بالتيل من الفوق وجاي بال satin diamant من تحت. تيل راه معمر، جاي غير جلالات، جاي محكوم من الخصر لتحت، دوك نطلعوا لكم تشوفوا. و la robe من تحت جاية évasée. شوفوا même التشرشيف دخلت هذيك la couleur اللي تتناسب لي مع، او دخلت style اللي يتناسب لي مع la couleur تاع القماش. صافي قلت لكم ما ندخلش هذاك دوكا اللي فيه ال vert وال rouge وديك، طبعا ماهوش راح يتناسب لي. صح دخلوا les galons في الوسط، بصح في التشرشيف لازم la couleur اللي تتناسب لك مع ال tissu تاعك. شوفوا قلت لكم les manches والجلالات من الخصر للتحت راهم مخدومين من ال tulle، و la robe راهي مخدومة من ال satin diamant. الصدر ماهوش مخدوم وحده، راه راكب direct في la robe، وجاية large حتى خلاص. هذه مولات 12 سنه، دات لي في التيل 2 متر وفي الساتان متر ومتر ونص، normalement متر ونص كفاتها. mais tulle قلت لكم درت 2 mètres parce que باش يجيني اعريض، وزدت نحيت منه les manches. اذا بغيتوا التفصيل تاع هذه la robe خلوا لي في التعليقات وراح نديرهم لكم، برك قولوا لي l'âge اللي راكم باغينو، parce que نحاول باش نفصل معاكم l'âge ونشرح عمر ثاني. صافي ندير زوج فصالات في فصاله، فصاله تكون تطبيق وفصاله تكون كلام برك، ان شاء الله هكا باش نلبي كامل الطلبات نتاعكم. ودوك راح نشوفوا هذا الموديل اللي هو نفسه تاع الفولاغ اللي فصلته انا وياكم وشتوه في بداية الفيديو، mais هذه المرة تاع مولات 6 سنين. شوفوا كيفاش يجي متحوف، برك لهنا تغيروا les galons وتغير la couleur تاع ال foulard، parce que لهنا راه يشوفوا foncé، mais في الموديل اللي فصلته انا وياكم كانت شوية clair، parce que خطره ونشري من محل، كاين محلات اللي يبيعوه شوية foncé وكاين محلات، صافي كل واحد وكيفاش يسلع. برك لهنا التغيير، زدت هذيك la fleur من جهة الصدر وزدت لها وحده في la ceinture. même ال galon تغير، parce que لهنا دخلت لها ال galon تاع التشرشيف جاي في ال noir، وفي هذوك الحبيبات او هذوك التشرشيفات فيها كحبات في الغوج، صافي تناسب لي مع la couleur تاع la robe. les manches اللي هنا شوفوا ثاني كيفاش راهم مستفين. المهم تاع شوفوا هادو les robes كل ما يصغروا راحين يزيدوا ينتحفوا اكثر واكثر. شوفوا هذاك التعمار ثاني اللي من تحت نفسه اللي راه في الصدر وفي السبته وفي les manches، ثاني مستعملة فيه satin diamant من تحت ومستعمله الفولاغ من الفوق. وكما قلت لكم باللي هذا تاع l'âge وحده عندها 6 سنين، و même ماماها بعثت لي وقالت لي جاتها تهبل وعجبتها الحمد لله. صافي كامل les commandes اللي رسلتهم الحمد لله لاقوا بهم. راح نجي لهذه ثاني، كانت commande لتيبازا بعثتها لها، مخدومة بال satin diamant، جاية cloche. même غيرت في ال galon لهنا، شوفوا كيفاش جاية مخدومه. استعملت هذاك تاع التشرشيف تقريبا، هذا استعملته في la robe تاع التيل اللي كنت وريتها لكم قبل، واستعملته لهنا في هذه la robe، parce que هي هذه الزبونه بذاتها قالت لي ما تستعمليليش هذيك تاع التشرشيف اللي فيها ال rouge وال vert وديك، قالت لي استعملي لي حاجة simple. وريت لها هذه، عجبتها، درتها لها، وبالفعل شوفوا خرجت تهبل على la robe. شوفوا راهي جاية كلوش بزاف من تحت. هذه ثاني مولاتها تاع 6 سنين، mais تجيها طويله، صافي لتحت ما درتهالهاش midi. شوفوا هذيك العفسة تاع la ceinture مع ال galon تاع الصدر مع les manches مع تحت ديما يخرجوا كيف كيف. وسبق وقلت لكم الموديل اللي يعجبكم خلوا لي في التعليقات وراح نديرهم لكم. شوفوا هذه la commande ثاني، هذه اللي قلت لكم راني بعثتها لتيزي وزو، mais برك لهنا راح نعطي لكم الشرح برك صغير عليها. هي la robe لهنا كانت مخيطه لها، كانت وحده مخيطه لها. شوف انا واحدة من الناس ما ندخلش هادو les galons من تحت. شوفوا هذاك ال jaune ومن بعد هذاك السطر الابيض، ومن بعد انا كيما هكا ما نستعملش، صافي كل وحده وطريقتها في الخياطة. mais حبت قالت لي ديري لها فوطه، même هي ما في الحق ما كانتش عجبتها، قالت لي ديري لي عفسه المهم باش تتبدل لي هذيك la robe. شا درت لها؟ دخلت لها هذاك ال galon اللي راه فيه تاع التشرشيف، اللي راه فيه ال jaune و noir وال vert على حساب ال tissu في ال jaune. دخلت لها هذيك la ceinture، انا خدمتها لها ودخلت لها هذاك الفولاغ. كنت تشوفوها قبل ما هي جاية كامل متحوفه، من بعد ما دخلت لها هذاك الفوطه ودخلت لها هذاك التشرشيف و la ceinture تبدلت، وبعثتهم لها ثاني وعجبوها ما شاء الله. راح نجيكم لهذه la commande ثاني عجبتني حتى خلاص، المولات 6 سنين، لا عفوا هذه مولات 4 سنين، mais جاتها شوية طويله. نبغي الوحدة نكبر لها شوية باش تستغل la robe نتاعها، mais قالت لي لبستها وجاتها تحفه. شوفوا تقريبا جاية نفس الموديل هذاك اللي قلت لكم كان عاجبني، برك لهنا les manches درت لها التيل هذاك اللي راه فيه نجوم وشارجيتها لها اكثر على اللي وريتها لكم من قبل. ودخلت لها كونها 4، دخلت لها هذيك la fleur في الغوج هذيك شوية كبيرة عند الصدر باش تزيد تنتحف اكثر. ونفس les galons اللي راني مستعملتهم في الصدر وفي les manches راني مستعملتهم من تحت، وزدت لها هذيك الفوطه. وكيما سبق وقلت لكم اللي يعجبها اي موديل تخلي لي في التعليقات وراح ندير لكم طريقه الفصاله والخياطه نتاعو، parce que دوكا راه عندي الوقت باش نفصل ونخيط في ضربه واحده. بهذا نكون كملت معكم فيديو اليوم، ان شاء الله عجبوكم كامل les modèles، ان شاء الله راه كاين جديد وراح يكونوا فيديوهات ما شاء الله. برك ما تنساونيش ب les j'aime وبارطاجيو les vidéos باش تكبر القناة بكم باذن الله، وسلام.